السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ عندك كحة وعندك بلغم. تعالي اقولك ايه العلاج معايا في الورقة اللي انت شايفاها ديت. ان شاء الله الفيديو النهاردة يحوز على اعجابك بمشيئة الرحمن، ويؤدي الغرض منه، وهي علاج طبعا توسيع الشعب الهوائية وتحسين التنفس عندك وإزالة البلغم وعلاج للكحة ان شاء الله بمشيئة الرحمن. تعالي معايا وانا اقولك على الوصفة بكل سهولة. بس في بداية الامر ما تنسينيش بقى في اللايك والشير، وكمان لو مش مشتركة في القناة فعلي اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل وصفات القناة بمشيئة الرحمن. ونبدأ مع بعض الفيديو، وأتمنى من الله إن هو يحوز على إعجاب. هنبدأ مع بعض الفيديو. دي أوراق الجوافة المجففة. بتجيبيها خضرة وتجففيها، يا إما بتشتريها تلقائيا من عند العطار مجففة. طيب بتجففيها ازاي أو طريقة تجفيفها عشان تحتفظي بيها موجودة عندك زي ما بتجففي أي طبعا حاجة خضرة. بتغسليها طبعا وبتبدأي تضعيها في مكان فيه شمس، وبتتجفف، بتكون مجففة بالشكل اللي انت شايفاه قدامك ده. طيب فوائدها ايه؟ بتوسع الشعب الهوائية وبتحسن التنفس، بتعالج التهابات القصبة الهوائية الناتجة طبعا عن الكحة الشديدة، كمان بتخلص الرئة من السموم، إذابة البلغم بمشيئة الرحمن الموجود داخل القصبة الهوائية. كمان ممكن ان انت تستخدميها للاطفال. امنة جدا، ماهيش بتسبب لهم اي اثار جانبية. وممكن تستخدمها الحامل دون اي اضرار او بتسبب لها اي اثار جانبية هي ايضا. هنبدأ بقى نتكلم ازاي نستخدم الوصفة، وهنتكلم كمان مع بعض كده في عدة نقاط بمشيئة الرحمن، خطوة خطوة كده مع بعض، وهعرض لكم الأمور بكل وضوح. تعالوا نتكلم عن طريقة الاستعمال، ازاي بنستعمله. هنبدأ طبعا نحضر أوراق الجوافة سواء كانت الخضراء وبنغسلها أو المجففة. طبعا المجففة كنا غسلينها قبل ما نجففها زي ما قلت لكم، وبنبدأ نغليها في كمية من المية، وطبعا بعد ما بتهدى خالص بنتناولها. و زي ما قلت لك ان طبعا بتتناوليها بدون اي اضافات، يعني بدون سكر، عشان طبعا السكر هيهيج عندك الكحة وكمان هيزود البلغم. كمان هي آمنة زي ما قلت لك على الأطفال، ممكن تديها لأطفالك، ممكن تاخديها لو انت حامل، مش هتأثر عليكي كمان أو ملهاش أضرار يعني. بتهدي الكحة الشديدة أثناء النوم. كمان هي من العلاجات الفعالة في حالة السعال ونزلات البرد، وذلك طبعا لأنها بتحتوي على نسبة عالية جدا من فيتامين سي، وبتساعد كمان في تقليل الإفرازات الأنفية. عشان كده طبعا بتقلل كمان موضوع البلغم. كمان هي مش مفيدة بس في الجهاز التنفسي أو لموضوع الكحة والسعال، لكنها كمان مفيدة جدا في موضوع الجهاز الهضمي، حيث أنها كمان بتقلل الشعور بالغثيان، فهي مفيدة لذلك للحوامل. كمان بتقلل الجراثيم الضارة في الأمعاء. ومن ذلك المنطلق كانت مفيدة كمان زي ما قلتلك للسيدات الحوامل. كمان هي علاج فعال جدا لتقرحات الفم الناتجة طبعا عن البكتيريا والفطريات. بكده النهاردة أكون قلتلك فوائد أوراق الجوافة، سواء كانت فوائد عامة أو فوائدها بالنسبة لموضوع الكحة وتهدئة السعال وإزالة البلغم. كمان اكون كده لميت لك الموضوع عن طريقة الاستعمال ازاي، وقلت لك كل حاجة، وان هي امنة للحامل امنة للاطفال. باكد على المعلومة لان بيجيلي تساؤلات عن الموضوع ده طبعا في فيديوهات سابقة. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب، وكمان ما تنسونيش في الدعاء. استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، اترككم في رعاية الله وامنه.